يسعد أوقاتكم. حمامتي الحلوة قررت تعمل هون عش حلو. بكرة رح يصير عندي حمامة صغيرة baby. البيضة ما بعرف إذا مبينة من هون، مبينة. هلأ كانت هي وذكر الحمام عم يفكروا يبنوا العش وخربوا لي الزريعة. يلا حلوين، رح اتابع معكم حياتهم للحمامات. هن عم يربوا الحمامة الصغيرة على زريعتي الصغيرة، أنا بسميتها هون مزرعتي السعيدة. ونشوف بكرة شو رح يصير. دمتم بخير أصدقائي.